كثير هيك، مين كل هالأكل؟ ولو أقل منها كم عزة عندي أنا. ها؟ مرحبا أسامة. أهلا أهلا أهلا، كيفك؟ هون. شو أخبارك؟ الحمد لله أنا منيح كثير، أنت وين الغيبة؟ بتعرف أنت. طيب خلينا نشوفك. إن شاء الله أكيد. هلا هلا هلا، bye bye bye. مين هي؟ My ex wife. ليش أنت كنت متجوز؟ ما بتعرفي؟ لا. يا ستي كنت متزوج واستمر زواجي 7 شهور و12 يوم. بس؟ لنشوف وقت ما رح تتزوجي قديش رح تصمدي. قديش رح أصمد؟ شو هي مباراة؟ للأسف إيه، ويمكن أكثر من مباراة. كمان. ويمكن حرب. عن جد أنت بتخوف. لك أنا ما بخوف، بس الحياة هي هيك. خلينا ناكل، تفضلي تفضلي. صحيح إذا بدك بعد ما نخلص أكل فينا ننضم للشلة. لساتهم عم يجتمعوا؟ ما تغير عليهم شيء. أي بنروح نتسلى. ولا أقول لك بلاها. ليش؟ لأنه أكيد رح يسألوني شو أخبارك، شو بدي أقول لهم؟ قولي الحقيقة. بس الحقيقة أنت بتعرفها ومو حلوة، لا بحقي ولا بحقك. ليش مو حلوة؟ عفواً؟ ليش مو حلوة؟ يعني أنت برأيك شو رح يكون موقفي لما بدي أقول لهم إنه إيه عم يجيني خطابين وأنت قاعد جنبي؟ أظن رح يتفهموا الموقف. بفهم من هالشيء إنك أنت متفهم الموقف؟ طبعاً،